بعتبر احنا جيل اللي اتظلم في كل حاجة. ليه؟ مع الوقت في فرص اللي قبلنا أخدوها، أو كل واحد شايف قصته أصعب قصة وحكايته أعظم حكاية، وده حقوقنا. لأن إن لن نقدر ما اللي احنا عملناه وعشناه محدش هيقدره لنا. ولكن مش عارفة، كنت أتمنى مثلا أجي في وقت قبل ده بشوية. حقيقي والله. انت دلوقتي المشهد الإعلامي ليه ضوابط كتير قوي وليه معايير كتير قوي، وأي حد لازم يتبع هذه التعليمات والضوابط والمشاهد. ليه؟ عشان يفضل جوه المشهد نفسه، وهي صعبة. في إعلاميين ما يعرفوش يتبعوا القواعد، بدليل هم مش موجودين دلوقتي. مش عارفين يواكبوا كل هذه اللوائح وكل هذا الضبط. بيخالفوا اللوائح يعني وقوانين الظهور على الشاشة. هم مش بيعرفوا. هو دايما منطلق، يملك حرية السؤال، حرية الفكرة كده، الجرأة. الجرأة حلوة في المذيع أو مقدم برامج ولا لأ؟ كلنا جرأة. احنا قعدتنا قدام الكاميرا دي ان احنا كده جرأة. أكيد. ده الواحد لما بيبقى خارج وحد يبص عليه بيفضل يتلفت كده، بيتوتر. ما بالك انت قاعده كام كاميرا قاعدين باصين عليكي، كام حد باك ستيج قدامك. انت متراقبه يا ماما. الكلمه ايه؟ متراقبه. متراقبه. فانت قاعده عندك ضبط، خلاص انت عندك حاله من ضبط النفس، وعادي متعايشه مع كل ده. اكيد. فعادي الايام اكيد دي جرأة. بعد كده بقى المذيع هيقول ايه، هيسأل ازاي، دي بتفرق من حد لحد. السؤال يبقى والطريقة تختلف. احنا خلينا متفقين، المذيع الذي على ما يرام يملك سؤال. خلاص انت بتحاوريني دلوقتي، هيجي سؤال يعني خلاص هو سؤال. انت فاهمة طبعا. هو قوة المذيع في السؤال وكيفية السؤال ووقت إلقاء السؤال جوه الحوار، وأسلحته الحوارية منمقة ومرتبة، وكل واحد بيبقى في ضيف جاهز للإجابة دي دلوقتي، وفي ضيف تاني لأ استنى شوية، وفي ضيف تالت أجيبها له بطريقة تالتة خالص، وفي ضيف أطرح عليه السؤال، في سؤال بيظهر كطرح. ده طبعا دي كلها حاجات خدناها من ممارسة الشغل. أكيد. كانت من ضمن التحديات اللي الواحد بيقابلها إن الأماكن بقت قليلة، إحنا بقينا كتير على مكان. الأماكن المذيعين، القنوات يعني إحنا كلنا إحنا بقينا كتير، والقدام مش هيسيبوا مكانهم، هم عايزين 10 سنين تانيين، فمحدش عايز يتحرك. فده قرارك، إما الانسحاب بسهولة، إما إن انت تبقي لا أنا موجودة وهكمل. شايفة إن في مدة زمنية معينة للبقاء على الكرسي في كل العالم؟ في كل العالم حوالينا، من الهند لأمريكا للإعلام البريطاني نفسه، في مدة. بس احنا عندنا كوطن عربي، أنا لا أستثني منطقة عن أخرى أو دولة عن أخرى، أنا بتكلم عن المنطقة ككل. لا، احنا عندنا البقاء، الأساتذة الأفاضل موجودين ومكملين وليهم كامل الدعم، والجمهور بيتعلق بيهم وبيحبهم لحد ما النور يطفي نتيجة أي صراع، نتيجة أي خطأ، نتيجة أي هزة. ودي بتبقى مفاجأة للشخص نفسه، ما بيكونش مستعد ليها. مش محسوبة يعني. طبعا هو انت المنطقة معاييرها الإعلامية مختلفة. انت المغرب، لبنان، السعودية، الكويت، كله
كلهم كل ما زاد العمر كل ما زاد الرونق وزاد الأجر وزاد النجاح وزاد والوقار الجمهور والمكان والوقار والثبات. بقى. أيوه. كلهم. مم. يعني أنا مثلا ما بشوفش ماتش أحلى من تعليق مدحت شلبي، أستاذ مدحت شلبي. طبعا. فأنت شفتي أنت متعلقة إزاي؟ مم. هي الفكرة دي بقيسيها على كل حاجة. مع الوقت بقى بتيجي حاجات دواعي للتغيير، هذه الدواعي منها مثلا ما بقاش مقبول او في خطأ ما حصل، او الجمهور ما قبلش حاجة معينة او زهق. الجمهور زهق. في جمهور بيزهق. هل كان عندك رهبة من الكاميرا؟ وهل ما زالت موجودة احيانا ولا لا؟ وانا صغيرة ما كانش عندي رهبة من الكاميرا، لا. انا غبت جدا على، كانت دايما مامي ملاحظة ان انا خطي وحش، خطك وحش ونطقي غلط، فتعبت معايا جدا عشان انطق. وكنت دايما اما كنت العب مع ولاد عمي ليا، اقارب ليا كده، كنت قليلة الكلام، كان عندي الحروف راكبة على بعض وكده يعني. فكان عندي لدرجة ان اوصل بيها الحال انا عندي اخصائية تخاطب، حط لي الطه في مكانها والكاف في مكانها والقاف في مكانها والره في مكانها والواو في مكانها. فكانت دي بس المشكلة.